السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلكم، محل اثاث الثقه. اثاث الثقة كما عودتكم toujours تجيكم بجديد. قبل ما نبداوكم بجديد راح نحيي كامل المتابعين الاوفياء اللي راهم متواجدين داخل هذا الوطن او خارج هذا الوطن. واش راح نقول لكم خوتي، رمضان ان شاء الله ما بقاش قد اللي فات، رانا في العشر الاواخر، دعوه من عندكم تفيدنا. واش راح نقول لكم، le salon ارادا عوده بقوة بحله جديدة ما شاء الله. شوفوا هذه اللمحه ونولي لكم. راكم تشوفوا الصالون علاء الدين خاوتنا، حاجة ما شاء الله. هذا الصالون اللي راهو luxe. Sinon قبل ما نبداو la vidéo ويكمل الاخ خليل يشرح لكم هذا الصالون بال détail، ماذا بيا كامل ديرونا abonner وتفعلونا زر الجرس هكا باش يلحقكم كل جديد. Sinon خاوتنا نعاود نذكركم رانا قراب في الفيسبوك نديروا لكم السحب على الهدايا. كونوا بقوه، زيدوا invitez صحابكم وعائلتكم باش ينضموا معنا ويشاركوا في الفيسبوك في الهدايا خاوتنا، parce que رانا قريب نديروا السحب باذن الله تعالى، يعني كونوا بقوه. والان يتقدم الاخ خليل ويشرح لنا هذا le salon الرائع. خوتي خواتاتي، كما قلنا لكم le salon ارادا راهو ولا بقوة بحله جديده، حاجة ما شاء الله، كيما مضاري كيما موالفين تشوفوه، كيما اللي استفادوا من العرض تاعو الاول، ناس فوردو وناس تلمسان من كل الولايات اللي استفادوا من العرض تاعو. رانا لي طلبيات تاعكم بزاف، راح يكون disponible كما يقولوا من ذكا مور العيد وروح لقدام، راهو ارادا واجد في محل اثاث الثقه. للتذكير، ارادا كيفاش الحسبة تاعو، كيفاش البيع تاعو، نبيعوه بال métrage. حنا كيفاش نقولوا métrage، كاين اللي عنده صالون كبير، كاين اللي عنده صالون صغير، نخدموه sur mesure، نخدموه ب 6 ملايين للمتر. حب يقول تبدا تحسب منا لهنا كاين 3 متر تسخمك 9 مليون. تحب تخدموه en style L كيما راكم تشوفوا فيه في ال L، راه فيه deux modèles، تحبوا تديه كيما راكم ساير داير، تحب تديه en style L، نخدموا لك le métrage كيما تحب، صالون كبير 20 بلاصة 40 بلاصة 50 بلاصة. هذا راهو مخدوم style marocain بايادي سورية. نبدا لكم بالصالون بحول الله اللي مخدوم ب le bois hêtre. شوفوا اللمحه تاعو، شوفوا ال design تاعو كيف مخدوم en bois hêtre، حاجة في الخشين ما شاء الله، bien fini. فيه كيما يقول القاعدة تاعو في ال D 30، حاجة يابسة. خدمنا لكم tissu marocain، même les tissus قوة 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 قوة، brillant beige بال doré bien fini. خدمنا لكم des jetés مخدومين كامل ب la ouate الداخل، حاجة ما شاء الله. وفيهم هنايا هادو كيما نقولوا حنا ال derrière تاع الظهر، حاجة خشينه ما تخافش عليها زعما تكرفس ولا تقعد هي كيما راكم تشوفوا في les coins. عندنا double coin، coin اللي فيه كيما نقولوا حنايا كيما راكم تشوفوا فيه ال style تاع الجامع، حاجة ما شاء الله. شو la finition، ويقدر ثاني يديمونطا يتنحى هذا يدي بلاصة تحب تديه لجهة واحدة اخرى تقدر ديبلاسيه. الفرماجه تاعو كيما راكم تشوفوا فيها même لتحتها، الخدمة تاع لتحت كامل بال doré. شوفوا خوتي كيفاش يجي هذا ال style، تشوفوا غير في style مغربي. عندنا هنا table de coin ثاني toujours فيها قاعدة زجاجيه من الفوق bien finie، حاجة ما شاء الله، حاجة اللي باهيه باهيه بزاف. للتذكير نخدموه sur métrage خوتي، اللي حاب يخدم بال métrage 6 مليون للمتر، 6 مليون للمتر. حاب يقول كان يخدم واحد طول تاعو 10 متر، احسب في fois 6 فيه 5 كيما هذا، كون نبداو نحسبوا هكذا فيه 12 متر، 12 متر fois 6 قيموه شحال تاعكم. عندنا table le basse كيما راكم تشوفوا قاعدة من الفوق، ال design تاعو شو ال pied تاعو من تحت، la finition décor، حاجة ما شاء الله ثقيلة خوتي ثقيلة. هادو اللي حب الصالوات الكبار الكبار الباهيين يقدر يدير، surtout اللي خادم ب les spots وخادم بال décoration، تخرج لكم شابه شابه بزاف. السعر تاعها اللي راهو 4 ملايين و500. و bien sûr عندنا deux tables صغار style table gigante، déplacement تاعهم تحب ديرهم في ال coin، تحب ديرهم في l'avant تاع الصالون، تحب ديرهم عند الناس كي يجوكم ما يكفيكش ديبلاسيهم، حاجة باهيه en bois hêtre toujours la finition كيما هي كيما الطابله. السعر تاعهم 3 millions et demi، حاب يقول les deux 7 millions plus la table 4 millions et demi. واش نقول لكم خوتي، اللي حاب يدير طلبية يتصل بينا على الارقام اللي راهم متواجدين هنا في الشاشة، او يتصل بينا او يتكلم معنا عبر الفايبر او عبر الميسنجر. رانا في الخدمة 24 ساعة 24 ساعة. معني غير نقول لكم بارك الله فيكم، كثرونا من ال j'aime، كثرونا abonnez معنا وبارطاجيو la famille قد ما قدرتوا. وما عليا غير لكم صحة شريبتكم، واخر الكلام سلام. Sinon على les mesures تاع هاد le salon في style L كيما راكم تشوفوا خاوتنا، 2 متر 90 على اليسار، 2 متر 90 على اليمين. اما بالنسبة les banquettes هذوك وحدهم راهم فيهم متر 90، يعني الفرماجه اللي راهي متر من الجهة اليمنى ومتر من الجهة اليسرى كذلك خاوتنا. اما بالنسبة le style U كيما راكم تلاحظوا في خاوتنا، في الوسط راهو 3 مترات و65 سنتيمتر، من الجهة اليمنى راهو 2 مترات و90، ومن الجهة اليسرى راهو 2 مترات و65 سنتيمتر. حاجة ما شاء الله خاوتنا، ولا نذكركم باللي 6 ملايين للمتر خاوتنا، يعني هذا تطلبوه sur mesure خاوتنا. في نهاية الفيديو نقول لكم بارك الله فيكم على مشاهدة الفيديو، ما تنساوش تخلونا آراءكم في هذا le salon في التعليقات، وبارك الله فيكم مجددا، وبعد الكلام سلام.